أهلا وسهلا بكم في حلقة من حلقات إسوارة. اليوم سأريكم طريقة عمل إسوارة السكوبيدو، وكل ما تحتاجينه هو خيوط الساتان ومقص. أنا عملت هذه الإسوارة بخيوط الساتان، وهذه الإسوارة عملتها بخيوط البرازيلية، وهناك خيوط خاصة لإسوارة السكوبيدو تباع في الأسواق، يعني كل على حسب ذوقك. يمكنك أن تختاري أي نوع من أنواع الخيوط. فأتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم. الآن سنبدأ في طريقة عمل هذه الإسوارة. أنا اخترت لونين، اللون البرتقالي واللون الأسود، ومن كل لون ومن كل خيط عندي حوالي 1.5 متر، ويستحسن دائما أن يكون الخيط طويل. أول شيء سنقوم به هو سنلف الخيط يعني على 2 هكذا كما ترون، ثم بعد ذلك سنقوم بعقدة بسيطة جدا هكذا، ثم سنأخذ الخيط الأسود سنلفه مرتين أو على 2 هكذا. سأخذ الخيط الذي في إصبعي، ثم سأدخل هذا اللون الأسود في اللون البرتقالي هكذا، ثم أقوم بعقدة وأربطه جيدا هكذا. بعد ما لفينا الخيط على الخيط البرتقالي على الخيط الأسود، نقوم بهذه الطريقة وسنفرد الخيوط هكذا، يعني اللون الأسود لون الأسود، اللون البرتقالي على اللون البرتقالي. سأخذ اللون الأسود من هذه الجهة وألفه على هذه الجهة وأثبته بإصبعي، وسأخذ اللون الأسود من هذه الجهة وأثبته في الجهة المعاكسة له وأثبته بإصبعي، يعني صار عندي 2 عقدتين، العقدة الأولى والعقدة الثانية. ثم بعد ذلك سأخذ اللون البرتقالي من جهة اليمين وسأدخله في العقدة الثانية هكذا، ثم أخذ اللون البرتقالي من جهة اليسار وأدخله في العقدة الثانية، العقدة الأولى العقدة الثانية. ثم بعد ذلك سأخذ هذا الخيط البرتقالي والخيط الأسود من العقدة الأولى، ثم بعد ذلك أسحب الخيوط، قم بذلك نفس الشيء من الجهة الأخرى، أسحب الخيوط بهذه الطريقة هكذا، حتى يصير عندي 4 نقط أو 4 ألوان بهذا الشكل. يعني لازم نسحب مليح عشان نحصل على هذا الشكل كما ترون، يعني 4 ألوان. سنقوم بنفس الطريقة، ولكن هذه المرة سنأخذ اللون البرتقالي. سألف اللون البرتقالي أو الخيط البرتقالي على الجهة المعاكسة له، ثم بعد ذلك الخيط من جهة اليسار إلى الجهة المعاكسة له. سأقوم بنفس الشيء، سأخذ الخيط من جهة اليمين سأدخله في العقدة الأولى، وأخذ الخيط من جهة اليسار وأدخله في العقدة الثانية، ثم أخذ الخيوط وأسحب الخيط الأسود من هذه الجهة، الخيط البرتقالي اللي ثبته بأصبعي، ثم نفس الشيء هكذا. أتمنى أن هذا المبدأ أو هذه الطريقة قد استوعبتموها. ثم بعد ذلك أقوم بنفس الشيء، مرة لون أسود ومرة لون برتقالي،
إلى أن تحصلي على إسوارة يعني في القياس الذي تريدينه. سأقوم بنفس الشيء. يعني هي طريقة ممتعة جدا. سأخذ الخيط وسأدخله في العقدة الثانية. سأخذ الخيط من الجهة الأخرى وأدخله في العقدة الثانية. سأخذ هذا الخيط مع هذا الخيط هكذا، ثم نفس الشيء بالنسبة للجهة الأخرى. ثم بعد ذلك ألف الخيوط بهذه الطريقة، أسحبها جيدا. كما ترون الإسوارة بدأت تتشكل. لقد وصلنا تقريبا إلى نهاية عمل هذه الإسوارة. كما ترون ستحصلون على هذا الشكل، وسأريكم طريقة قفل هذه الإسوارة، وهي طريقة سهلة جدا. سنقوم بعقدة، يعني الخيوط المتبقية سنقوم بعقدة بسيطة كما ترون. أنا هنا عندي خيوط متبقية، سنقص هذه الخيوط. أنا هنا عندي اكسسوار، يعني ممكن تخلوا هذه الاكسسوار سيمبل يعني هكذا كما ترون، ويمكن أن تضيفوا اكسسوارات على إسوارتكم، يعني على حسب الذوق. يعني هي طريقة سهلة جدا. سندخل هذا الاكسسوار هكذا، وهكذا سيعطينا جمالية أكثر لهذه الإسوارة. وهكذا نكون قد انتهينا من عمل إسوارة أو أساور السكوبيدو. أتمنى أن تنال هذه الحلقة إعجابكم. بليز سبسكرايب للقناة، وكنتمنى أنكم تشاركوني بآرائكم واقتراحاتكم وأسئلتكم. شكرا وإلى اللقاء.